الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعدما شرفنا رئيس هذا الحفل والضيوف الأكارم بقدومهم الميمون، أرى من المناسب أن أبدأ الحفل بآية من الذكر الحكيم، فلذلك أدعو الأخ السيد عبد القادر أن يأتي على المنصة ويتلو آية من القرآن الكريم، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن، وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث، ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. الآن ألتمس من فضيلة الشيخ محمد علاء الدين الندوي، عميد الكلية اللغة العربية وآدابها بدار العلوم لندوة العلماء، أن يرحب الضيوف الأكارم أصالة عن نفسه ونيابة عن دار العلوم لندوة العلماء، فليتفضلوا مشكورين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنني سجلت بعض خواطري فوق الصفحة وأريد أن أقدم الأجزاء منها. الحمد لله العلي الأكرم وعلم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على رسوله النبي العظم الذي أوتي جوامع الكلم وعلى آله وأصحابه الذين قاموا آواز بلند
وعلى آله وأصحابه الذين قاموا ببلاغ الدين إلى جميع الأمم. أما بعد، صاحب المعالي وحضرة الشيخ الأجل الدكتور عبد العزيز بن عبد الله العمار وكيل شؤون الوزارة في المملكة العربية السعودية سابقا، حفظك الله ومتع الله بك الإسلام والمسلمين. وسعادة الدكتور محمد بن السعد الدوسري حفظه الله، نحييكم بالتحية الإسلام في رحاب ندوة العلماء التي أسست على التقوى من الله وصدق الولاء له والوفاء لأداء الأمانة لرسالة الإسلام الخالدة. نرحب بكم ونحن نبدي ابتهاجنا وسرورنا البالغين وتقديرنا الزائد، كما نقدم إلى حضرتكم شكرنا الغالي من أعماق قلوبنا على زيارتكم الميمونة لهذه البلاد ولندوة العلماء بالذات. يا ضيفنا الكريم، ترحب بكم أسرة ندوة العلماء التي شرفتموها، وفي تليعتها فضيلة الشيخ سيد بلال عبد الحي الحسني الندوي رئيس ندوة العلماء حفظه الله، وسعادة الدكتور الشيخ سعيد العاظمي الندوي حفظه الله مدير دار العلوم التابعة لندوة العلماء، وأعضاء هيئة التدريس وطلبة الجامعة. ترحب بكم أجواء هذه الدار وأرضها الطيبة وأشجارها الباسقة وأزهارها الزكية وهواؤها النسيم ومنارات مسجدها الجامع ومباني فصولها الدراسية. ترحب بكم براعم الإيمان والشباب الإسلامي وأواطف قلوب الحضور من هذه الدار، فاقبلوا منهم ومنا هذه التهاني والمشاعر الطيبة. أيها الضيف المعقر، إن لتاريخ الهند جانبين متضادين معاكسين، وهي بلاد الوثنية لها فلسفتها وحضارتها وآدابها، كما هي أرض العلماء والدعاة أنجبت رجالا باتوا كالنجوم الكوكب الأرضي. وكانت الهند في عهدها الزاهر موئل العلم والعلماء وحامل لواء الإصلاح والتجديد. عاش المسلمون في هذه البلاد منذ قرون، وكان العلم والدين توأمين، وكانت الدعوة إلى التوحيد النقي ونبذ الشرك والعناية إلى مقاصد الشريعة رضيع لبان، إذ دالت الدولة الإسلامية وانقلبت الحال ظهرا للبطن، وطوي بساط الحكم الإسلامي بعد أن حكموا فيها 8 قرون. وتم احتلال الاستعمار البريطاني وضاقت بالمسلمين الأرض مع سعتها، ورأوا أقدام الاستعمار ثابتة في كل بقعة، وحضارتهم وثقافتهم مفروضة على أهل الإسلام على كره منه. فخاف أصحاب الغيرة والعزيمة على هوية المسلمين ومستقبلهم، ولم يجدوا بدا إلا أن ينشئوا المدارس الدينية الأهلية للحفاظ على كيانهم الإسلامي، ويعدوا فوجا من الدعاة والمربين لإصلاح المسلمين. فأسس أول معقل إسلامي في بلدة ديوبند كمدرسة صغيرة صارت فيما بعد جامعة كبيرة. وأسست ندوة العلماء بأيدي زمرة صالحة من العلماء في وقت كانت أوضاع البلاد وأحوال المسلمين تجاه هويتهم الإسلامية تقتضي وتتطلع إلى إنشاء مدرسة فكرية جديدة وحركة خلاقة جامعة، وكأن الزمان ينتظر، وكأن المكان شاغر في القدر الإلهي لندوة العلماء لتلعب دورها المرتقب. وفعلا أنشأوها باسم ندوة العلماء. مضى على تأسيسها بضع سنوات، استشاور أعضاؤها على إنشاء مدرسة جديدة تتولى منهجا تعليميا جامعا تكون كفيلة لتخريج جيل مثقف بالثقافتين. يقول سماحة الشيخ العلامة أبو الحسن الندوي رحمه الله: لما رأى بعض العلماء أن الهوة قد اتسعت جدا بين التعليم المدني والتعليم الديني، وحدثت بين المتخرجين من المدارس الدينية والمدارس الأصلية فجوة وجفوة تتسعان على مر الأيام، حتى أصبح أولئك أمة وهؤلاء أمة، ولكل أمة لغة خاصة ونفسية متميزة لا يفهمها الآخر، بل أصبح التعليم الديني في واد والأسر الحديث في واد لا جسر بينهما،
وقد أصبح هذا العصر يطلب من العالم الديني ثقافة أوسع وأسلوبا بالدعوة أرقى وأقرب إلى نفسية هذا العصر. أنشأ القائمون على ندوة العلماء مدرسة دار العلوم في لكنو، ورسالتها الجمع بين القديم الصالح والجديد النافع، والتصلب في العقيدة والمبادئ، والتعصب في الجزئيات والوسائل. وقد خرجت علماء ومؤلفين كانوا ملتقى الثقافتين وبرزخا بين الطائفتين، ولا يزال لهذا المركز التعليمي نشاط وإنتاج. تميزت ندوة العلماء بوسطيتها منهجا وفكرا وسلوكا، وأثبتت جدارتها وأحقيتها في الأوساط العلمية والمناهج التعليمية، ولعب دورا رياديا في الحفاظ على الشخصية الإسلامية ونشر الثقافة الدينية وإعادة ثقة المسلمين بالإسلام والدفاع عن كيانهم في الهند ومقاومة التحديات والمؤامرات التي تحاط ضد الإسلام وأهله صباح مساء. ومع ذلك تواكب مسيرتها وتصر على ديمومتها وعطائها. وإن المنهج التعليمي لدار العلوم ندوة العلماء يبتدئ من روضة الأطفال إلى الدراسات العليا، وينقسم هذا المنهج إلى مراحل الابتدائية والمتوسطة والثانوية، ثم الكليات، كلية الشريعة وأصول الدين، وكلية اللغة العربية وآدابها، وكلية الدعوة والإعلام، والدراسات العليا بفروعها الخمسة: الاختصاص في التفسير، والاختصاص في الحديث، والاختصاص في الفقه، والاختصاص في الأدب العربي، والاختصاص في التاريخ والدعوة. والأقسام الأخرى التابعة لهذا المنهج التعليمي وهي عديدة كذلك، ومنها النادي العربي، وهي لجنة ثقافية طلابية تتكون من أعضاء دارسين ممتازين من الفصول المختلفة يمارسون لتحقيق جميع نشاطاتهم اللغة العربية خطابة أسبوعية، وكتابة للمقالات بالعربية، وبرامج أدبية أخرى شهرية أو دورية. نرجو من الله أن تكون ندوة العلماء دائبة مستمرة في تكوين الجيل الإسلامي وفي توعية المسلمين، وتتقدم إلى الأمام ثابتة الخطى، وتقف أمام التحديات صمود الجبال الراسيات. اللهم احفظها من كيد الكائدين وانتحال المبتلين، ووفقنا لما تحب وترضى، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس الحفلة المبجل، صاحب السعادة والفضيلة، مدير دار العلوم لندوة العلماء، أطال الله بقاءه، والضيوف الأكارم معالي الشيخ الدكتور عبد العزيز بن عبد الله العمار، وسعادة الشيخ الدكتور محمد بن سعد الدوسري، وأساتذتنا الأفاضل، وإخوتنا الكرام، مما يبعث على الغبطة والسرور والبهجة والحبور أنه قد انبلج علينا ذلك الصبح المبارك الميمون الذي كنا ننتظره بفارغ الصبر والصلوان، وذلك أننا نقوم بعقد الحفلة الافتتاحية للنادي العربي. والذي يزيدنا سعادة هو حضور رئيس النادي العربي ومدير هذه الدار الحبيبة بين أظهرنا، ونعبر عن عميق شكرنا وخالص امتناننا، فجزاه الله خيرا وأطال الله بقاءه فينا. ونرحب بكم أيها الضيوف الأكارم ترحيبا حارا في رحاب دار العلوم لندوة العلماء بأعماق القلوب ورحابة الصدور. أيها السادة، لا شك أن اللغة العربية تمتاز عن سائر اللغات بحيث نالت اختيارا لها من الله رب العالمين، وتكلم به رسوله الأمي الكريم، وصارت بذلك ذريعة لمعرفة الطريق السوي. كما استوعبت اللغة العربية الحضارات المختلفة وجعلتها حضارة عالمية، كما أنه تربط المسلمين
وتعزز الوحدة الاجتماعية في أنحاء العالم. تأسست ندوة العلماء في أواخر القرن 19 الميلادي على مبدأ التوسط والاعتدال والجمع بين قديم الصالح والجديد النافع، وبين الدين الخالد الذي لا يتغير والعلم الذي يتغير ويتطور ويتقدم. قامت من أول يومها على الإيمان بأن العلوم الإسلامية علوم حية نامية، وأن منهج الدراسة خاضع لناموس التغير والتجدد، فيجب أن يتناول الإصلاح والتجديد في كل عصر ومصر. جعلت ندوة العلماء ضمن أهدافها الأساسية نشر اللغة العربية كلغة حية نامية، وقد اهتمت دار العلوم بهذا الجانب المهم، وأدرجت في مقرراتها كتباً ومؤلفات لغوية وأدبية خالصة، وقد درس أبناؤها هذه المقررات فأصبحوا متقنين في اللغة العربية ومن فطاحلها ومشاهيرها ونوابغها، وأنجبت عدداً هائلاً من العلماء الربانيين والدعاة المخلصين والمتقنين في اللغة العربية وآدابها، الذين قاموا بخدمة الدين وخدمة اللغة العربية. وكفانا فخراً وشرفاً ذكر العلامة سيد سليمان الندوي، والعلامة مسعود عالم الندوي، والإمام أبي الحسن علي الحسني الندوي، والشيخ محمد الرابع الحسني الندوي، والشيخ محمد واضح رشيد الندوي، فإن هؤلاء الأعلام قد أثروا المكتبة العربية بكتاباتهم العربية ومؤلفاتهم العلمية، وقد أصدروا مجلات وصحفاً عربية، وهذه الصحف والمجلات هي رسائل خير وأمن وحب وسلام، أمثال مجلة الضياء التي صدرت في الثلاثينيات من القرن المنصرم، ومجلة البعث الإسلامي التي صدرت في الخمسينيات وقد جاوزت 6 عقود من السنين، وصحيفة الرائد التي ربت الأجيال المسلمة على الإيمان والعقيدة. وقد انبثق من هذه النشاطات الدعوية النادي العربي للتمرن على هذه اللغة الكريمة، فإن النادي العربي يعتبر منبراً موفقاً للتدريب على الخطابة والكتابة والحوار وتبادل الآراء والأفكار العلمية والدعوية لطلبة دار العلوم لندوة العلماء. فإن النادي العربي يؤدي دوراً هاماً في تثقيف أبناء ندوة العلماء ثقافة عربية، وله لجان مختلفة كلجان الخطابة والكتابية والثقافية ومكتبة الرائد وغيرها من اللجان. وقد انتخب لهذا العام أعضاء جدد للنادي العربي نحذف أسماءهم خوفاً من الإطالة. الآن نتوجه بغاية من الإجلال والتكريم إلى ضيفنا المكرم معالي الشيخ عبد العزيز بن عبد الله العمار حفظه الله تعالى، على أن يتحفنا بكلماته القيمة نحو إتقان لغة العربية.